قسم في حياته ولا ما قسمش؟ قسم ولا؟ واعطى عماتك حقهن؟ اعطى عماتك وهو طيب. واستلمن وحرثن وجدين؟ وحرثن ولا استاهل منين وهاي؟ قبل تقريبا كم سنة؟ قبل 70 سنة. قبل 70. تقريبا عم نقول قبل 75 سنة. حدا علم عنده علم في هذا الحكي؟ هذا هو. ابو عمي. ابو العم. هاي شهادة ابوك نفس الشهادة. ايوه ابو سليم. سألنا الحاج محمد شو بكون رايك؟ ما عنديش معلومات. ما عندك معلومة. والله ما عندي. صح ولا لا؟ انت بتعرفش. اما ابو سليم الصيفي بتعرف انه قسم، بدي اسمعها منك. بسمع. شو بالضبط، شو اللي صار؟ قسم قبل 70 سنة. مين اللي قسم؟ حرث الاختيار الحج يوسف. الحج يوسف قسم. ايوه. واعطى بناته. واعطى بناته. ما احرمن يعني. وانت جميلة وانت فاطمة وانت طاهن. واستلمن في حياتهم. واستلمن ولا. بارك الله فيك. واشكرك. شكرا جزيلا. خلص. انطاهن.